رامي عبد الفلاح السوداني، وزير التجارة السابق اللي سرق العراق، هياته هذا يمشي ابو جنطة، حرامية النشالة. Tamam, yeni mezun programı. ها دمرتوا العراق يلا ارتاحيتوا؟ ها؟ عبد الفلاح السوداني، دمرتوا العراق؟ سرقتوا لي العراق انتم. حيوان. انا حيوان؟ انت ليش شلون تتهم؟ كلكم عليكم القاقبو. القي القبض. كلكم. انت منو؟ انا مواطن، انا عراقي. انت؟ شو عليك انت؟ من بغداد، انا عايش ببغداد، ما مهزوم، ما مهزوم انا. أنا ما مهزوم. روح سلم نفسك للسلطات، روح. شلون من نفسك؟ روح سلم نفسك سلم نفسك، للسلطات. صحيح الشرطة عليك. صحيح الشرطة عليك، القاقبو انت بكل دول العالم. يا ما تستحي. زين، بالانتربول حرامية بقتول العراق. هذا عبد الفلاح السوداني، هاي عراقيين خلي يشهدون عليك. انت خدمت العراق، اخوتك ماتوا بالسرطان بسبب السرقات. والله خدمت العراق. زين، حرامية بقتول العراق، كلكم حرامية والله يا نهبيه.